الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله أكبر. الله أكبر. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. مرحبا مرحبا. أحسن أحسن. الذين
ما شاء الله. الله صدرك. آمين. اللهم زد فضلك. بارك الله فيك. سونا لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله أكبر. سونا لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سونا الله سلامت الله. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا. سبحان الله. إن العزة لله جميعا. مرحبا ما شاء الله ما شاء الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ويحزنك قولهم إن العزة لله جميعا والسميع العليم. سبحان الله. آمين. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
सोना فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا क्या बात है إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين दोनों हाथ